السلام عليكم، مبروك عواشركم. اليوم غنقدم لكم حلوة د العيد معمرة بكاوكاو. هاد الوصفة سهلة واقتصادية وما كديش بزاف د الوقت. نبداو بالمقادير د العجينة. عندنا كاس د الزيت، 125 غرام د الزبدة مذوبة، كاس د الحليب، 60 غرام د السكر سنيدة، قريصة د الملحة وكمية د الدقيق. نخلطوا الزبدة والزيت مع السكر وشوية د الملحة. نزيدوا عليهم الحليب ونخلطوا مزيان. ديك الساعة نزيدوا عليهم الدقيق شوية بشوية حتى تجمع العجينة. خص تكون رطبة. انا هزت ليا 420 غرام د الدقيق على حسب الدقيق اللي غتستعملوه، واش كيشرب ولا لا. بالنسبة للعمارة عندنا 150 غرام د كاوكاو محمص ومطحون، 40 غرام د سكر سنيدة، قرصة د الملحة، قشرة د حامضة محكوكة وشوية د ماء الزهر. بالنسبة للتزيين عندنا شوية د العسل، شوية د كاوكاو محمص ومهرمش، واحد البيضة للدهن. نخلطوا كاوكاو مع السكر والقشرة د الحامض والملحة. ونزيدوا عليهم ماء زهر شويه بشويه حتى تجمع لينا العماره. نقطعوا العجينة على 3 باش تجينا سهلة للطوراق. نرشوا شوية الدقيق ونسرحوا العجينة، ما خصش تكون رقيقة بزاف. ونقطعوها بالقطاعة بحال اللي كتشوفوا في الفيديو. من الأحسن يكون القطر ديالها 8 سنتيم.
ناخدو شويه د العماره ونحربلوها ونحطوها في وسط العجينه. نسدو عليها ونضغطو على الجناب بالفرشيط مزيان باش ما تخرجش العماره. ونستمروا بهذه الطريقة حتى نساليو العجينة والعمارة. نخلطوا البيضة مع شوية د الملحة وشوية د الفاني وندهنوا بها الحلوة. وندخلوهم الفران مسخن على 180 درجة لمدة 25 دقيقة. بعد ما نخرجوهم من الفران ندهنوهم بشوية د العسل وهما مازال سخونين. ونرشوهم بكاوكاو مهرمش. هكا غنكونوا سالينا الحلوه ديالنا. كما شفتوا الوصفه سهله وما كديش الوقت. الا بغيتوا وصفات اخرى د الحلوه د العيد ضغطوا على الفيديوهات اللي في الشاشه وتابعوا القناه.